هذيك العيون اللي في فرنسا تشرب الماء من هذه. هذه مدينة زيورخ جميلة والله، أجمل من باريس 100 مرة. بس هذه رولكس، هذه هي سويسرا، زقة زيورخ القديمة، حبيب التكاسي في زيورخ، مرسيدس كهربائي كله أسود. هذا فيرزاتشي هنا، كل الشارع هذا ماركات وألماس صراحة. هنا الأغنياء زيورخ، ما يقولك زيورخ. هذه قوارب تاخذك جولة في البحيرة، بحيرة زيورخ، بحيرة صراحة أجمل من جنيف. يعني حابب يجي زيورخ لا يروح جنيف، أنا أروح جنيف صراحة مش حلو. في النافورة هذيك ما هو جدا أكبر جميلة جدا زيورخ، أكثر من هولندا لو وزعت هنا. تستحق الزيارة بس غالية غالية. شوف الجبال والبحيرات والأنهار والزناح. طول ما انت ماشي في محلات الساعات، كل ثلاث ساعات انت في سويسرا في ثلاث ساعات في رقم السدحين هنا. المكتب عليه حلال. هذا كمان قوارب نهرية نفس اللي فات الاستخدام. هذا مطعم في زيورخ حلال والله، بعضه تعبان وبعضه ما يستاهل. جينا هذا السوبر ماركت اخذنا لنا اكل كذا حطاير. هذه محطة قطار زيورخ القديمة. دار فراولة سويسري ونغسلها بالموية السويسري. السلام عليك. الميونخ لزيورخ ومن زيورخ لميونخ. أمان الله.